الفراخ بقى صاحيه وبط وكل حاجه طبعا، واللي بيعوز حاجه بياخدها، وفي ناس كده بيبقوا قاعدين كده على جنب بينضفوا والكلام ده كله عادي يعني. دول اللي هم بيبقوا فرشين في الشارع وكده، وفي منهم محلات اهو يا حبايبي. طبعا بيبقى فيه كل انواع الطيور. بصوا طبعا ده الفراخ هي واقفه فوق القفاص من فوق، وده طبعا محل اهو برضو في قلب السوق. وده طبعا الخضار، كرنب بقى كتير جدا جدا ما شاء الله، اليومين دول كتير قوي في السوق. بصوا السوق اصلا على قد كده زحمه جدا. وده طبعا خس، وده طبعا جزار كويس قوي قوي بصراحه، يعني حاجته حلوه قوي برضو. بصوا بقى البط الصغير، دخلنا بقى السوق اللي هو بقى بيبيع البط بقى الصغير والحاجات دي، فمروان كان عايز يلعب معاهم شويه. بصوا ده برضو بط صاحي ووز، والناس برضو فرشين بيه كده في الشارع. وده وز برضو اهو يا حبايبي. وده طبعا حمام. بصوا بقى الارانب، ارانب حلوه جدا، هي بتلعب مروان بيهم. بصوا حلوين قوي قوي. ده طبعا التربيه بقى اللي عايز يربي او عايز ياخد ويذبح. وده طبعا بط كبير شويه، وده بط برضو تقريبا بط مسكوفي او حاجه كده للتربيه. وده رومي اهو. بصوا وده طبعا بط صاحي. بصوا الجزار ده بقى، الجزار ده بيبيعش غير جملي بس، حاجته حلوه جدا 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 بصراحه يعني، واسعاره حلوه قوي قوي. وطبعا دخلنا بقى عند الخضار بقى والفاكهه وكده. كيلو الموز عامل 8 جنيه. بص مروان بيسلم عليكم اهو، بقول لكم ازيكم يا حبايبي، انا مروان. يا ريت ما تنسوناش باللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. يا ريت يا حبايبي بقى تسمعوا كلام مروان وكده. بصوا ده طبعا البصل اهو، البصل عامل 8 جنيه جدا. بصوا دول عايزين يتصوروا بايعين في السوق وبيقولكوا اعملوا لايك. بصوا البسله 6 جنيه ونص. الست دي بتباع ب6 جنيه ونص، بس انا للاسف لما رحت اشتريتها والله اشتريتها ب10 جنيه كيلو. وده طبعا فلفل احمر حامي ب4 جنيه. وده طبعا بتنجان اسود، وده جزر ب3 ونص. ودي طبعا قوطة، القوطة حلوة جدا جدا جدا، كيلو كان ب6 جنيه. ودي خضرة، وده بتنجان اسود رومي، وده برضو عايز يتصور. الناس ما بتصدق. ودي طبعا مانجا. دخلنا بقى عند الفاكهة اهو، اناناس بقى وجوافة وبرتقان واستفندي وده طبعا بطاطس وكوسة وفلفل. ودي طبعا جزر بقى وسبانخ وخضرة وكل حاجة، يعني كل حاجة موجودة ما شاء الله في السوق. وده طبعا علاف. وده طبعا الفاكهة. ودي الست دي طبعا بيع ملح سايب وكده، الملح بتاعها حلو. وده طبعا سوبر ماركت اهو، بص فيه كل حاجة. ودي طبعا البطاطس اهي. ابتدينا بقى نشتري الحاجة وكده. طبعا السوق زحمة جدا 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 بقى، عشان انتوا عارفين بقى كل بينزل الصبح وكده علشان بقى بيجيب خضار والكلام ده كله. اليوم اصلا قصير جدا زي ما انتوا فاهمين. وده طبعا القرنبيط كان جميل قوي قوي في السوق. وده طبعا واحد بقى بيبيع مقشات وادوات بلاستيك. وده طبعا جزار تالت اهو اهو، بس مش عارفه ليه حاطين 40 جنيه، يعني هم مبيبيعوش بالاسعار دي خالص. وده طبعا سفندي اهو، تيجي بقى نقي سفندي وكده، كان حلو قوي قوي. الكيلو كان عامل 4 جنيه. اهو بصوا طبعا بنقي اللي هي الخشنه كده، وتكون خشنه كده من بره، ما تجيبيش اللي هي الناعمه وكده. طبعا ده برتقان طبعا بسره برضو. وده طبعا البرتقان بسره. طبعا البرتقان بسره بقى عكس السفندي خالص، لما تيجي تنقي اللي هي الناعمه كده من بره وتلاقيها قشرتها ناعمه كده، دي بتبقى حلوه قوي. كان الكيلو منه عامل 6 جنيه. وده طبعا الخيار بقى اللي احنا جبناه، احنا خلاص اشترينا كل حاجاتنا. انا طبعا ما كنتش محتاجه حاجات كتير وكده، عشان طبعا انتوا عارفين بنزل على طول السوق،
فبجيب كل طلباتي وكده. انا طبعا النهارده ما جبتش حاجات كتير وكده، بس جبت حاجات ايه يعني، الحاجات اللي لقيتها بصراحه قدامي جبتها وكده طبعا. بس ما جبتش بقى ولا فراخ ولا لحمه ولا سمك، لان طبعا كل الحاجات دي عندي. انا جبت بس شويه خضار كده بسيطه. انا طبعا السوق انا في قلب السوق اصلا، فكل ما بنزل كل ما بجيب حاجات وكده. حتى لو رايحه مشوار وجايه لازم اعدي على السوق وانا جاي. بصوا طبعا جبت 3 كيلو خيار، كان الكيلو عامل 5 جنيه. جبت 3 كيلو ب15 جنيه. خيار جميل قوي طازه وحلو قوي. طبعا جبنا كيلو فلفل، كيلو كان عامل 7 جنيه. و2 كيلو جزر، الكيلو تقريبا كان ب3.5. والبسلة جبت والله الكيلو ب10 جنيه. جبت كيلو واحد بس. وطبعا جبت فلفل، كيلو فلفل رومي. وكيلو فاصوليا، كيلو ب5 جنيه. فاصوليا حلوة قوي طازة. وجبت كيلو ونص بتنجان، كيلو ونص ب5. كان بيبيع 3 كيلو ب10. وجبت طبعا ب5 جنيه خس، الستة ب5 جنيه، حلوة قوي قوي. بصوا الخس حلو جدا. وجبت طبعا قوطة، كان الكيلو ب6 جنيه. طبعا هي رخصت طبعا على الاول، الفترة اللي فاتت كانت ب15 جنيه وكده. جبت 4 كيلو. وجبت نص كيلو جبنة قريش، الكيلو ب25 جنيه. انا طبعا عندي علبة كبيرة مليانة جبنة، بس انا قلت اجيب نص كيلو كده كمان طازة. وجبت طبعا حزمة بصل ب5 جنيه اهي. وده فجل السلطة، الحزمة ب2 جنيه. بصوا دي خبيزة، الحزمتين ب6 جنيه، الحزمة ب3 جنيه اهي. هنبقى نعملها برضو مع بعض. ايه تاني؟ وده السلق طبعا. ده السلق طبعا اللي هنحط بقى الخبيزة وكده. جبت 3 حزم، الحزمة ب1 جنيه. بص استنى لما اشوف جبت ايه تاني. انا بنسى الحاجة اللي انا جبتها. ده طبعا جبت حزمتين كزبرة كده، الحزمتين ب1 جنيه. وجبت 4 حزم جرجير وفجل، الحزمة ب0.5 جنيه. وطبعا جبت نص كيلو فلفل الوان. انا طبعا عندي فلفل الوان في التلاجة، بس جبت نص كيلو كمان طازة. الكيلو ب16 جنيه. جبت نص كيلو ب8 جنيه. حلوة قوي قوي. انا طبعا عندي الاخضر وكده، فانا عايزة بقى اصفر واحمر. طبعا جبت شنطتين بطاطس، الكيلو مش فاكرة كان ب2 جنيه ونص تقريبا. وجبت 2 كيلو تفاح، كان كيلو وربع ب20. تفاح حلو قوي. وجبت 4 كيلو سفندي، الكيلو كان ب4 جنيه اهو، حلو جدا. وجبت 3 كيلو برتقان بسرة، الكيلو كان ب6 جنيه. وجبت 4 كيلو برتقان بلدي صغير كده بيتمص، بيبقى حلو قوي. احنا بنحب بناكله كده بصراحة. وجبت نص كيلو ليمون، الكيلو ب8 جنيه. وجبت طبعا بقى كام بنطلون كده بقى للولاد وكده من السوق، يعني ايه يلبسوهم في البيت وكده. طبعا ده بنطلون ب30 جنيه. دي بناطيل فردانية حلوة قوي قوي، فاخدتهم بقى الولاد يقعدوا بيهم في البيت وكده. وده طبعا بنطلون ليا انا، جبت منه 2 وكده، واحد اسود والاحمر ده. البنطلون منه عامل 35 جنيه. ايه تاني؟ استنى ادور كده في الشنطة. وده تيشيرت المازن عامل 70 جنيه. حلو قوي قوي. وده بنطلون تاني هو برضو لمازن. دي طبعا بناطيل فردانية. انا جبت لهم طبعا لبس الشتوي كله وكسوة الشتا كلها، بس دول لقيتهم قدامي كده فجبتهم. وده طبعا بنطلون لكريم،
اللي هو بنطلون الجيش ده اهو. وجبت لهم طبعا شرابات، ال5 شرابات ب10 جنيه، اللي هي شرابات الكعب، حلوين قوي قوي برضو، خامتهم جميلة قوي. بصوا بقى جبت لنفسي حاجة، مش لازم انسى نفسي. جبت لنفسي حاجة كده انا كمان، جبت الطرح السوري، جبت حوالي منها 5 تقريبا، 5 في وش العدو. اهو بصوا طبعا دي جت غلطة ببندانتين، حظي بقى. دي لونها فضي كده رصاصي، بحب اللون ده جدا. ودي طبعا اللون اللي هو الاوف وايت، الاوف وايت برضو بيبقى حلو قوي في الطرح برضو، بس مش عارفة ليه مش باين قوي في الكاميرا. الطرحة منها عاملة 20 جنيه. دي الطرحة السوري، جايباها صغيرة كده للبيت، بتبقى حلوة قوي عشان لو بعمل اكل حاجة بقى. اما الطرح الكبيرة طبعا انتوا عارفين بتتبهدل وكده في المطبخ. اهي بصوا ده اللون الاوف وايت، وده اللون اللي هو المستردة برضو ب20 جنيه. دي تالت واحدة. جبت لون ايه تاني، وجبت اللون دوت اللي هو اسمه ايه يا ربي، البتنجاني. بصوا لونها حلو قوي، بس مش عارفة ليه باينة اوف وايت بتاع ده بنفسجي غامق. وجبت اللون الاحمر، الاحمر برضو حلو قوي منها. بصوا جبت منها 5. ودي طبعا كل المشتريات اللي احنا اشتريناها وكده. او لسه التومين بقى هوريهولكم برضو. او طبعا جبت بقى التومين هو كمان اهو. بصوا طبعا جبنا 5 ازايز زيت، انا مش محتاجة غير زيت وسكر بس. جبنا 5 زيت طبعا. بصوا الزيت نضيف جدا، بس مش عارفة ليه باين في الكاميرا ان هو غامق شوية. وطبعا سكر، مش عارفة والله يدانا 5 سكر ولا كام. احنا طبعا افراد مش كتير، احنا 3 بس في البطاقة. وطبعا الباقي بقى بتاع ده مكرونة، حاجات كده اللي هي البسيطة دي، تمام، شعرية ومكرونة وحاجات من دي. اهو وطبعا بقى بعد ما خلصنا كل الحاجات دي، فطبعا ما نسيناش نفسنا، لازم نروح نشرب كوبايتين عصير كده لو مروان، نبل رقنا بعد الحاجات اللي احنا اشتريناها دي كلها. نشرب بقى كده ونبل رقنا كده شوية. هو خد عصير تقريبا عصير اناناس تقريبا، وانا اخدت عصير قصب. بيقولك اعملوا لايك. لازم ما ننساش نفسنا، يعني نجيب كل دوت ونقعد كده. قلت له تعالى بقى ننزل نشرب كوبايتين عصير ونطلع بسرعة، واحنا زي ما احنا كده بلبس السوق. يا رب يا حبايبي يا رب يا حبايبي الفيديو النهارده بتاعنا يكون سهل